عصابات مجرمين اشرار مختصين في القذاره، توفيق مهنا مع نزار ويحيى مهتم بالاداره، متحكمين من وراء الستار متفاهمين بالاشاره، في يدهم القوة والقرار، الاموال والتجاره، العملة اورو دولار تروح الخارج في الطياره، بلاد ردوها زوبيا وغبار، طريقنا كلها محفره، رجعونا الى بئس المسار او الزمان اللي رجع للورا، بلادنا خراب ودمار بعد ما كانت جنة نواره، 60 سنة عيب وعار، علاش كل هذه الخساره؟ شبيبة تموت في البحار وبلادنا بحجم قاره، حرمونا من الاستقرار، يخدعونا في كل داره، تهدر راسك طار يتهموك بالخيانة والمؤامره، يسجنوا الكبار والصغار، ممنوع الخطوة والزياره، محامي من الاخيار قتلوه باش يكون عباره، مناضل يدافع عن الاحرار دحسوه السياره، كيف ننسى هذاك النهار ولادو يبكيو في المقبره؟ جمال بن اسماعيل وما صار، باباه اللي جابوا في شكاره، من قبل صوروه قناة العار، جماعة عبله الغداره شافوه.